السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الاخوان الدواء ديال الحاجه، كنطحنوا ليها، كنقسموا على 4 بهاد الموس هذا. شتي هاد الموس هذا كيقسم الدواء. كديري الدواء هنا، كديري حبه هنا، كديري الدواء كله هنا وكتوركي عليه هكا وكيتقطع الدواء. من بعد تقسمي على 4، كديريه هنا، كتشديه كطحنيه، كتشديها تسديها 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 تتسد. ملي تسد كلها، كما نفس كندير لانه شاده التليفون، تسد كلها وتلوحيه هنايا. ها فين تلوحيه، شتي كتلوحيه هنا، كتخلطيه بدانو ديال التفاح هذا، يا داك نتاع التفاح. كتقولي بسم الله بسم الله هكذاك. هلا حيت حار كنعطوه ليها، شفتي كنخلطوه ليها بهاد الطريقة هادي. شفتي انت بسم الله عاوتاني. voilà هانتوما الاخوان شفتي كيفاش كنديروا الدواء. السلام عليكم. ومن بعد تسالي الدواء ديالها، هاد الدواء صافي كملاتو، تنخشيو هادي هنايا، نديرو هكذا وتنعطيوها تاني هاد la marque ديال هاد ياوت ريبي، تنعطيوه لها باش ما تحسش بهذيك المرورية. تنعطيوه لها بعدا في العاشق، كندير لها بحال هكذا tu vois باش ما تضيعش هنايا. جاب الله شبعات ولا ما بغاتش، كنقول لها ذوقيه، كتذوقو كتقول لك عجبني او ما عجبنيش. عجبها نعطيوه ليها، ما عجبهاش صافي نحيدو هي راه عجبها. هلا نشوف ما بقاش فيه بزاف. ça va يلا تكي شربي كلشي. هلا ما شاء الله راه كلات كلشي، شربات كلشي، الدواء شرباتو وصافي. غنحيدو لها الطابليه ديالها وغنديوها نقلبوها نشوفوها شو توسخات. الا كانت موسخه نبدلو ليها حقا. تديروا هادي كتفرشوها ليها باش ما توسخش حوايجها، كتعقدوها من اللور هكذا. شفتي كيفاش انت تعقدوها، تديروها تحت الطبلة هكذا. هادشي ملي كتكون كتاكل تقربوا ليها، ومرة مرة كتعطوها تاكل راسها لحقاش باش تحرك يديها. وملي كنساليو باش ما تخواش لينا داكشي في الارض وعلى حوايجها، كنساليو كنديرو هكذا، كنسوسو الا كانت شي حاجة تطيح في البلاطو، ونهزو البلاطو بوحدو ونخليو هذيك تنديوها لسميتو الدواء حتى هي نديروها في la cuisine. voilà هادشي اللي كاين الاخوان. والتبصيل ديالها فشكلات تبارك الله، صنع البكلات مزيان ما شاء الله عليها. وهادشي اللي كاين الاخوان. خطره اخرى ان شاء الله. دابا غير الماعن ديالها بوحدها نغسلوهم ونحيدوهم، وهادشي اللي كاين. والسلام عليكم.